Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا تو عرضتني فيديو الخولة سليماني، معناتها هي معناتها وزوز صاحباتها معناتها في الجامع معناتها يضحكوا، معناتها في بيت ربي. أنا في بالي في بيت ربي ثم خشوع، في بيت ربي ثم نفس طلع هبط، في بيت ربي ثم هما يضحكوا ويصوروا، معناتها على بالهم بالطقس. donc نحن في بالنا فيها الطفلة هذه تحجبت معناتها، donc معناتها باش تريض. donc معناتها ما فهمتش شيخة بالضحك في المسجد، معناتها في المسجد، لا مقدرة المسجد، لا مقدرة النساء اللي في المسجد، لا مقدرة سمعة المسجد، لا مقدرة المسجد. لازم فيه السكوت، لازم فيه معناتها الخشوع. donc هي ما تضحك وتصور وحالتها تعب. donc معناتها على الدنيا السلام وكهو. لا نعرفوا لا نعرفوا لا المتحجبة لا المشي متحجبة. donc معناتها الدنيا ذي، معناتها الدنيا ذي، تونس هذه ماشي قصد ربي الأبواب الجحيم. donc معناتها ربي يقدر خير وبرا. انا ربي يقدر خير، ربي تستر ان شاء الله، ربي تستر، ربي ان شاء الله يهدي، يبعدهم علينا العباد هذوما. نحن هو ربي هدينا، مادام نصلوا، مادام نصوموا، مادام نمشوا للجامعة نصلوا كل جمعة، امورنا واضحة. به، donc معناتها هذه deux. نحب نرد عليك حسب روحه نقيب هذاك. يا سي ماهر الهمامي، يا سي ماهر الهمامي، انت مهذب برميلي لا هاجمك. انت ما مهذب برميلي لا هاجمك، مهذب برميلي معناتها لا جبدك، مهذب برميلي لا تحدث عليك، مهذب برميلي لا قال فيك حتى كلمة. انت تهاجم فيه وحدك، تهاجم فيه واحد، معناتها ترد وحدك هكاك. ما نعرفش عليك. انا تو كي دخلت ما لقيتش حتى هجوم عليك، انت ترد وحدك هكاك. donc معناتها ربي معناتها ما نديرش عليك، ترد وحدك هكاك. donc ما فهمت شيء انا. donc سمير وفي تهاجم فيه، يعني معناتها سمير وفي هو كان ديغور وما ردش عليك والله. donc انت سمير الوافي اعلامي قدير، سمير الوافي اعلامي معناتها محبوب، سمير الوافي اعلامي عمل زوز برا، عمل برشا برامج من بداية مسيرته، عمل برشا برامج كسروا الدنيا. donc انت لا تجي لا في ظفر سمير الوافي، لا تجي لا في ظفر لا تجي لا في ظفر معناتها مهذب الرميلي. donc انت راك انسان معناتها الله غالب، معناتها كان خلوا مقتدى السيري على فنانين خير. donc معناتها جايبينك انت معناتها لا تفهم لما النقابة حتى لا تفهم لما فلان، لا تفهم لا حتى ما تفهم شيء. انت الله غالب حاطينك في نقابة زينة كاكا. donc معناتها ربي يهديه اللي حطك، donc معناتها ربي يهديك اللي اختاروك انت اصلا باش تجي نقيب. ربي يهديهم الفنانين يختاروا فيك انت. donc ربي يهديهم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اختاروا معناتها واحد نقيب جديد، معناتها النقيب هذا راه فاشل في حياته المهنية والحياتيه وفي حياته الكل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.